السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي، أتمنى أن تكونوا بألف خير. إذا تحت طلب يعني بعض المشاهدين وبعض الأحبة طلبوا مني أن أقوم بوضع يعني نموذج مراقبة الأسدس الأول، أو ما نسميها هناك من يسميها بفرض كذلك للأسدوس الأول. إذا أنا سوف أتابع معكم مع الشرح شرح يكون جيدا بالنسبة لكل تمرين. إذا هذه هي التمارين التي أتطرق إليها، أو ما تكون كمجمل بالنسبة لفرض أو نقول مراقبة الأسدوس الأول. إذا فهناك اختلاف بين كل مدرسة والمدرسة، ولكن الأساس هو بعد 4 دروس يعني من الوحدة بالنسبة لكتاب الرياضيات. هذا ما يجب أن نختبر فيه المتعلم أو التلميذ. إذا نبدأ على بركة الله. عفوا أحبائي، أحس أنني مريضة، ولكن لا أريد أن أتأخر على أحبائي. إذا كما قلت دائما السؤال الأول يكون أضع وأنجز. إذا بالنسبة ل4 دروس التي لدينا بالنسبة للحساب، لدينا هناك من 0 إلى 999، وكذلك سوف نتطرق إلى الهندسة. إذا التمرين الأول دائما أضع وأنجز، فهذا السؤال يكون أساسي بالنسبة لمادة الرياضيات. إذا أضع وأنجز en français on traduit on dit pose et effectue. إذا نبدأ على بركة الله. إذا العملية الأولى 624. إذا سوف نضع هذه العملية 624 زائد 297، ثم نضع الخط الذي يعبر عن يساوي. إذا لا داعي أن نضع الرمز يساوي، ففقط هذا الخط يعبر عن يساوي. إذا نبدأ دائما نضع الرقم الكبير أو الأكبر في رأسي، ثم أضيف بأصابعي. إذا 7 زائد 4 يساوي 11. أكتب 1 وأحتفظ ب1. إذا لكي لا أنسى الاحتفاظ 2 زائد 1 3. 3 زائد 9 عفوا 3 زائد 9. إذا نضع الرقم الأكبر في رأسي 9، ثم أضيف بأصابعي. إذا 9 10 11 12. إذا 12 أكتب 2 وأحتفظ ب1. إذا 6 زائد 1 يساوي 7. 7 زائد 2 يساوي 9. إذا المجموع هو 921. إذا نسمي النتيجة بالنسبة لعملية الجمع بالمجموع. ننتقل إلى العملية الثانية. 586 زائد 152. نضع دائما نحترم الوحدات تحت الوحدات، عشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات. إذا 6 زائد 2 يساوي 8. 8 زائد 5 يساوي 13. أكتب 3 وأحتفظ ب1 لكي لا أنسى. دائما أقول وأكرر الاحتفاظ. 5 زائد 1 6. 6 زائد 1 يساوي 7، وبالتالي النتيجة أو المجموع 738. العملية الموالية 356 زائد ماذا؟ زائد 37. لاحظوا هنا ليست لدينا المئات. يساوي إذا 7 زائد 6 13. نكتب 3 ونحتفظ ب1. 5 زائد 1 6. 6 زائد 3 يساوي 9. و3 زائد لا شيء أو 3 زائد 0 يساوي 3، وبالتالي المجموع هو 393. إذا نمر إلى التمرين رقم 2. أيضا هو أساسي بالنسبة لمادة الرياضيات، وهي المقارنة. إذا لكي نقارن نضع ماذا؟ نضع الرمز. إذا أضع الرمز المناسب أكبر أو أصغر أو يساوي. لاحظوا هنا ماذا لدينا؟ إذا لدينا العدد 137. لدينا هنا 107
زائد 30. إذا لاحظوا معي هنا بالنسبة نحسب أولا المجموع 107 زائد 30 هي ماذا؟ إذا 0 زائد 7 يساوي 7، 3 زائد 0 يساوي 3، 1 زائد لا شيء يساوي 1، وبالتالي هذا المجموع يساوي 137. إذا الرمز هو يساوي، بما أن لدينا نفس العدد إذا يساوي. هنا 75 زائد 10، 100 زائد 10. إذا لاحظوا يجب أن أحسب هنا المجموع وهنا المجموع، ولكن كما أعطي لتلاميذي في القسم هناك ما نسميه بأستوس. لاحظوا هذا المجموع وهذا المجموع. إذا هنا لدينا العدد 10 وهنا العدد 10. إذا سوف ماذا أفعل؟ سوف أشطب على هذا العدد، ثم سيتبقى 75 100، وبالتالي العدد المكون من رقمين فهو دائما أصغر من العدد المكون من 3 أرقام. إذا لا داعي أن أحسب 75 زائد 10 يساوي 85، 100 زائد 10 يساوي 110، وبالتالي هذا العدد أصغر من هذا العدد. إذا هناك أستوس، بمعنى إذا وجدت بالنسبة لمجاميع عدد نفس العدد من الجهة الأخرى أشطب عليه ويتبقى لدي عدد من هنا ومن هنا، ثم نقارن بينهما. نواصل أحبائي. العملية الأخرى 70 زائد 30 يساوي كم؟ يساوي 100. إذا 100 هو يساوي العدد 100. 75 57. إذا لاحظوا هنا أحبائي أريد أن أؤكد بعض الأشياء، بحيث هناك بعض التلاميذ يلاحظون، وقد قلتها في كتاب الرياضيات، هناك بعض التلاميذ سيلاحظوا 7 7 5 5. لا أحبائي، دائما عندما يكون مقارنة بين العددين نقارن أولا بين رقمي العشرات. لاحظوا هنا 7 عشرات بمعنى 70، وهنا 5 عشرات بمعنى 50. إذا 7 أكبر من 5، وبالتالي 75 أكبر من 57. بالنسبة للعملية الموالية 100 زائد 20 بمعنى 120. هنا لدينا 300 زائد 10 بمعنى 310. إذا لاحظوا هنا أيضا نقارن بين رقمي المئات، نلاحظ أن 1 أصغر من 3، وبالتالي الرمز هو أصغر. هنا لدينا 200 زائد 40، 40 زائد 700. كما أشرت سابقا، بما أن لدينا نفس العدد أشطب عليه هكذا لكي أسهل علي العملية، بذلك لا نحسب. إذا 200 أصغر، إذا لاحظوا رقم المئات 2، وهنا رقم المئات 7. إذا 2 أصغر من 7، وبالتالي الرمز هو أصغر. نمر الآن إلى التمرين الموالي. range les nombres suivants dans l'ordre décroissant. إذا سوف أترجم هذا السؤال باللغة العربية، وهو رتب الأعداد التالية ترتيبا تناقصيا. نقول تناقصيا أو تنازليا، لها نفس المعنى، بحيث ترجمتها بالفرنسية décroissant. إذا عندما نقول كما أشير، عندما نقول بما أننا لدينا décroissant هي ماذا؟ du plus petit au plus grand، بمعنى من الأصغر، هنا décroissant من الأكبر إلى الأصغر. croissant هي عكسها من الأصغر إلى الأكبر. إذا عندما نقول ترتيب تناقصي أو تنازلي فهو من الأكبر إلى الأصغر، غادي وكننزل، غادي وكنقص. هذا ما أشرحه هكذا لتلاميذي. إذا décroissant c'est du plus grand au plus petit. إذا بالعربية من الأكبر إلى الأصغر. إذا هنا عندما أقول من الأكبر إلى الأصغر أتطرق إلى المرحلة بأنني سوف أضع الرمز أكبر. إذا هكذا أضع الرمز أكبر، ثم أبدأ بترتيب الأعداد. إذا لاحظوا هنا لدينا أعداد مكونة من رقمين وأعداد مكونة من 3 أرقام. إذا أول شيء، بما أن سنبدأ من الأكبر إلى الأصغر، نبدأ بالأرقام الأعداد التي تتكون من 3 أرقام. إذا لاحظوا 180 250 و520. إذا لاحظوا هنا فعند الترتيب أيضا نستعمل المقارنة، بحيث
سوف نقارن برقمي المئات. لاحظوا هنا لدينا 5 500 200 و100 إذا بمعنى أن هنا أكبر المئات هو 5 وبالتالي العدد الأكبر هو 520. ماذا يليه؟ يليه 250 يليه ماذا؟ 250 180. إذا بهذا نكون قد أنهينا من الأعداد المكونة من 3 أرقام. نتطرق الآن إلى الأعداد المكونة من رقمين. لاحظوا هنا لدينا 95 59 25. إذا نفس الشيء نقارن أولا رقمي العشرات. لاحظوا 9 عشرات 5 عشرات وعشرتان. إذا هنا العشرات الكبيرة هي ماذا؟ هي 9. إذا 95. ماذا يلي 95؟ 5 عشرات بمعنى 59 وعشرتان بمعنى 25. إذا هنا أحبائي نكون إذا لكي لا أنسى إذا نعد كم لدينا من عدد 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. إذا هذه هي الأعداد التي قمت بترتيبها من الأكبر إلى الأصغر. إذا انتبهوا أحبائي، دائما أكرر وأقول بأن الترتيب أيضا يستلزم علي أن أضع الرمز. إذا ضروري الرمز بالنسبة للترتيب. إذا التمرين رقم 4. لاحظوا لدينا ماذا؟ سوف نكمل جو كومبليت أو نكمل هذا الجدول. لاحظوا هنا أشير إلى أن هنا العدد بمعنى لو نومبر السابق واللاحق. بالفرنسية السابق هو précédent واللاحق هو suivant. كما أيضا هناك عبارة أخرى يمكن أن أقول avant بمعنى بالعربية قبل، ويمكن أن أقول أيضا après بمعنى بعد. إذا العبارة السابق مثل قبل واللاحق أو نقول بعد. كذلك بالفرنسية on peut dire précédent ou bien avant, suivant ou bien après. إذا هذه العبارات يجب عليك أولادي أن تعرفوها بالنسبة للأعداد. إذا هنا 240. إذا لاحظوا 240 ما هو العدد الذي قبله؟ إذا 239. إذا 240 241 بعد. إذا قبل 300 299 301. لاحظوا 999 ماذا قبلها؟ 998 997. إذا 150 151 152. إذا لاحظوا 239 يليها ماذا؟ 240 241 299 300 301 997 998 99 150 151 ثم 152.